السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في قناة عالم أم دينا. اليوم دينا بغات تشارك معكم عيد ميلاد ديالها ديال 6 ans وبغات ت partager ه معكم. واخا ما قديتش نصور الاجواء والشطيح ديال الدراري والنشاط، على حساب يوتيوب كيحيد لك الموسيقى وكيحيد لك الدراري الصغار، كيحيد لك الفيديو اللي فيه دراري صغار et tout. Donc حيدنا، هزينا غير اللقطات اللي نقدروا نديرو، وكل حاجة صورت منها شويه. هنا ان شاء الله غادي نبدا معكم بهاد الطبلة هادي. هاد الطبلة هادي هي الباب ديال الكوزينه، هي باش صايبنا هاد الطبله. تبارك الله، راكم كتعرفوا البيبان فيهم الطول والعرض، ارا ما تعمري في الطبلة ورا ما تحطي فيها، ماشي بحال اي طبله هكا رقيقه كتكون ما كتعمرلكش العين وما كتشبعكش، زعما ما كتلقيش فين تحطي. Des fois خدينا كما قلت لكم الباب ديال الكوزينه، درت ليها هذيك la nappe، commandيتها من واحد le site، هي وهاد la jupe هادي اللي فيها الشلاش هكا doré، لصقتهم عليها في الجنب. La nappe درتها هكا على الباب. ها نتوما كما كتشوفوا راه باب ديال الكوزينة من اللور، درتهم على هاد جوج خشبات هادو. بالنسبة للناس اللي كي bricoler راه يكون عندهم بحال هاد الخشبات هادو، اولا اللي ما عندوش كيدبر على شي حاجة تحطوا عليها الباب بحال هكا. صافي، وزينتها بهذيك la nappe. خلاص، من هنا راه ما كاين تحت ما كيشوف، غير الجهة الاخرى اللي كتبان. صافي، هنايا هادو النفافخ كنت commandيتهم من نفس ال site، خاصين ب les anniversaires. Commandيت على حساب les couleurs اللي عندي في الصالون. كيصيفطوا معاهم هادوك واحد الدويرات ديال البلاستيك اللي كتنفخوا فيهم les ballons، كتدخلوهم فيهم باش غادي ديروهم في هذاك القوس. هما هادو، اي بالون نفختوه كتدخلوه، عندك 4 ديال الحفيرات فيه، كل حفيره كتدخلي فيها راس ديال البالون. صافي، هنايا بدينا كنفخو 4 ب4 وكنركبوهم في هاد الدويره هادي. صافي، وكنهزو هذاك القوس من الجنب ديالو وكندخلو هذاك الشيء اللي ركبنا. سهلة بزاف. حتى هذاك القوس commandيتو من نفس البلاصه، واحد le site internet سميتو Temu، راه يكون يمكن كاين اللي كيعرفو. هنا درنا essai بهذاك les ballons violets في الوسط، قلنا نشوف واش نديرو ال violet في الوسط، ساعة جا زوين على حساب النيت les couleurs اللي عندي في الصالون. صافي، خليناه في الوسط وصافي، وغادي نبداو نعمرو من الجناب les ballons ديالنا، غنفخوهم. انا خلطت الصغار والكبار باش كيعطيو منظر زوين، كنخلطهم وكندير نعمرهم في هذيك الدويره وصافي. وكنهز هذاك الراس ديال داك القوس، غير كتهزيه، هو في التركيبة ساهل، غير كتشديه وكت fixيه مع الطبلة. غير غتشوفوه غادي تعرفوا كيفاش كيت fixa. كتهيديه، كتهزي بيديك هذيك بحال هكا، بحال هاد الشكل هكا، كتهزها وكتدخلي هذاك الدويره اللي عمرنا ب les ballons، كترجعي تحطي القوس في الحفرة ديالو. صافي، كتبقاي بهذا الشكل حتى كنعمروا القوس ديالنا كامل. هنا بطبيعة الحال ما نسيتش les mamans، التحضيرات ديالهم، وراكم عارفين طبالي الطبلة المغربية ما كيخطاهاش الملوي وهاد الشيء هذا. المهم درت هاد الملوي، كنت صاوبته قبل ودرته في المجمد، يعني لويتو هكايا، درت له الزبدة وهذا ولويتو ودرتو يجمد في les plateaux، غلفتهم، ومن بعد فاش جمدو درتهم في des plastiques حتى جبدتهم من بعد. كيجي ساهل مع الملوي، كياخذ الوقت. قسمته على جوج مراحل. هنا القريشلات كما كتشوفوا راني déjà م partagيها معكم في la chaîne ديالي، طريقه التحضير ديالهم. كيجيو هائلين، كيجيو مقطنين غزالين هشاشين، و même لا غد ليه كيبقاو رطيطبين وزوينين، وبطريقة سهلة مهله. دخلوا عندي القناة وشوفوهم وغادي تعجبكم الطريقة ان شاء الله، تجربوها وتردوا عليا. انا كنقسم لكم وحده، شوفوا كي دايرة. المهم هذه غير لقطة من اللقطات حتى هي ديال الفيديو. صافي، هنايا غادي ندوزو باش نشوفو نوريكم الملوي. راه جامد، جبدتو دابا درتو في les plateaux باش يطلق، كيطلق دغيا surtout فاش كيكون الحال سخون. كما كتشوفوا راه بدا كيطلق. عندي حتى المملحات راني باقي ما خرجتهمش هنايا. هنا عندي les donuts اللي صاوبت حتى هما ما صورتهمش، ولكن معليش كما قلت لكم ما يمكنليش نكون نصور كلشي، كنت كنصايب كلشي غير بوحدي. هنا صايبت les cupcakes والكريم ديالهم عاد غادي نصايبها. صافي، بديت كنطيب الملوي ديالي. صافي، وغادي ندوز باش نصايب الكريمة ديال الكاب كيك. الملوي ديالي راه وجد. كريمة استعملت فيها 500، نص لتر ديال الحليب، ودرت فيها هاد النوع هذا اللي الناس اللي في فرنسا غادي يعرفوا، راه كيتباع عند ترك، خنيشات الغبره. صافي، ما كديري حتى شي مراحل اخرى. واخا انا كنفضل ديك الطريقة اللي كنديرو في الدار بوحديتنا احسن، حيت هذه شوية كتجي حلوة بزاف، ولكن الا كنتي مزروبه في حقيقة كتعتقك. صافي، رميت فيهم ديك الغبره، صافي، وطلعت الكريمة كتطلع ديك الساعه. صافي، هاد الكاطو ديال دينا حليناه من l'emballage، غزال، لا منظر ولا مذاق رائع. صافي، هنا رجعنا la décoration ديالنا، جات على هاد الشكل. حتى هادو اللي في الجنيبات حطيتهم، كومونديتهم من نفس le site، كتحطوا فيهم les ballons هكا. درت وحده على اليمين وحده على اليسار. Les ballons ديالنا جاو على هاد الشكل. وشتي les ballons صغيورين كانوا بقاو ليا، نفختهم وحطيتهم بين هادوك les grands ballons، غير دفعتهم حطيتهم شدوا راسهم بلا ما ربطتهم بلا حتى شي حاجه. هاد happy birthday كما كتشوفوا نفختها هكايا ودرتها في الدخله. صافي، والطبله ديالي هنايا درت الكيسان، درتهم على هاد الشكل هذا مع des mouchoirs وشوية ديال les pop-corn، شوية ديال les bonbons، راكم كتعرفوا. هنا عندي des petits cartons درت فيهم les bonbons، les sucettes، داكشي اللي كيعجب الدراري، des petites boîtes de bonbons. هنايا le salé اللي ما صورتش لكم من قبل فاش جبدتو قبل ما نسخنهم. هنا درت بيتزا ب le thon، وهنايا درت هاد les croissants ب chèvre، جاو غزالين بال fromage de chèvre، جاو فنين. هنايا من بعد ما عمرتهم les cupcakes جاو بهذا الشكل هذا، حتى هما كيجيو غزالين في المذاق. صافي، والمليويات ديالي، واللي بغيت نقول لكم هادو اللي صايبتهم في ال moule ديال الكاب كيك، درت لهم غير الورقة ديال البسطيله وعمرتهم بالكفته وشامبينيون، جاو كيحمقوا، والفرomاج جاو غزالين صراحة البنات. وهادو مازال ما بارطاجيتهمش معكم في la chaîne، في الحقيقة حمقوني وحمقوا ضيافي، ان شاء الله غادي نتقاسمهم معكم. صافي، كما كتشوفوا هنا على من درت les jus، حطيت هاد les cupcakes ديال الدراري اللي هم حتى هما، شوية ديال les cigares في هذوك les petites boîtes derrière. هنايا الحلوة اللي كومونديت ديال دينا، قالت لك ماما بغيت فايانا، du coup درت ليها فايانا، كتحماق على فايانا. هاد الكاطو ديال saison انا اللي صايبته في الدار، عجبني الحال ندير لبنتي كاطو ديالها ديال saison بيدي، surtout le chiffre 6. هنا كما كتشوفوا des petites boîtes ديال les bonbons كما قلت لكم، شوية ديال les chips في هذا، والقريعات الماء كما كتشوفوا زينتهم بالسينتا هكا باش كتجي la décoration ديال الطبلة، وصافي كنزينوهم باش نزينوهم. هنا درت شميعه ديال saison من بعد، وصافي الطبيله ديالي كتجي على هذا الشكل هذا. صافي الحبيبة ديالي دابا غادي تجي باش غادي تطفي الشميعه ديالها. وصافي هنايا دوك المرحلة ديال les cadeaux، درت لكم واحد المقتطفات صغيرة ديال les cadeaux اللي جاوها من صحاباتها وصحابها ديال l'école، كانت فرحانة بهم وشكرا لهم من هذا المنبر. وصافي، وكنتمنى يكون عجبكم هذا الفيديو، وشكرا بزاف على المشاهدة، والى اللقاء.